رأيت النور من وجهك، ولا يوما سمعت العذب من صوتك، ولا يوما حملت السيف في ربك، ولا يوما تطاير من هنا غضبي كجمر النار، ولا حاربت في احد، ولا قتلت في بدر صناديدا من الكفار، وما هجرت في يوم ولا كنت من الانصار، ولا يوما حملت الزاد والتقوى للغار، ولكن يا نبي الله انا والله احببتك، لهيب الحب في قلبي كما الاعصار، حبيبي يا رسول الله هل تقبل؟ نعم جئت هنا متاخرا جدا، ولكن ليس لي حيله، ولو كان قدوم المرء حين يشاء لكنت رجوت تعجيله، وعندي دائما شيء من الحيره، فمن سأكون أمام الصحب والخير، فما كنت أنا أنس الذي خدمك، ولا عمر الذي سندك، وما كنت أبا بكر وقد صدقك، وما كنت عليا عندما حفظك، ولا عثمان حين نراه قد نصرك، وما كنت أنا حمزة ولا عمرا ولا خالد، ولا يوما حملت لواء، ولا واجهت في شمم من هنا الأعداء، ولا يوما رفعت الراية خفاقة، أنا طفل يداري فيك إخفاقة، ولكن يا رسول الله أنا نفسي لحبك يا رسول الله وحبي لله تواقى.